الوداد اللي ربحوا مولوديه وجده ب3-2. بنيشو مره اخرى. بنيشو اللي كيتراسي الطريق ديالو تبارك الله. ان اكسيلون جوور صراحه بنيشو. مي الماتش ما كان سهل الوداد. سور بابي كان الوداد فافوري دو لوان امام فريق المولوديه وجديه. مي ماتشات بحال هادو اللي كيواجه الوداد عفوا سورتو هذا الموسم هذا غيبغي يخسروا، غيبغي يربح الوداد سورتو هذا العام. الوداد قويه بزاف على باقي الفراقي واللعابه كانوا سوبر موتيفي ديال المولوديه الوجديه. الماتش ما كان سهل على الوداد دو تو عزتي. الماتش ما كان سهل ولكن هاد الوداد هادي صافي دو فوا وانا تنشوف بحال اللي ديك الماكينه اللي كانت ماكينه اللي كان فيها النقاش وفيها الكرتي وفيها جبران جبران اللي ما عرفت مالو. جبران ما عرفت مالو جبران. شوف دابا انا بانت لي هاد الوداد هادي خصها تغير وقيله الطريقه ديال اللعب نتاعها وتنظن بلا كي تعيطوا له السي وليد الركراكي هادي لقى شي حل باسكو مي تتشوف لاطاك تتلقى دي جوار تكنيكمون وتيلعبوا الان كونتر ان اللي ما كانتش موالفه بزاف كاينه عند الوداد. عندهم بوتيت تاي حمود وي حمود كويس تبارك الله. عندهم بنيشو بوتيت تاي. عندهم كي تعيطوا لهم سوبا حتى هو بوتيت تاي. عندهم كي تعيطوا لهم عندهم شي 2-3 جوار اللافي اوك فهمتيني. دونك في لاتاك عنده سورتو دي بوتيت تاي افيك ان جو دو 1 كونتر 1 ويدخلوا لا سورفاس دو ريباراسيون. مالغري هادشي راه حنا شفنا بلا بنيشو البيت اللي جاه بيت زوين بيت سور ان تير سور اون ايرور ديال لارير دروا اللي ما ديجاجاش مزيان. لارير دروا ديال المولوديه الوجديه اللي بقى تيتملق هو والحسوني سور لو كوتي تما ما عرفش كيفاش يخرجها دار فيه راسو. دار فيه راسو. ابار سا شفت اوسي كو التوظيفه ديال الداودي ما بانتليش ديك التوظيفه نتاعو سور لو كوتي دروا ديال الجهه مسكين ركراكي في هذا لو ومقلق شي شويه. سي نورمال لانه كيبان لك شوف فاش كتخسر لي دويل سي نورمال غتقلق. بان لي ما لعبش بوز ديالك سي نورمال غتكون لعب بو لا فرستراسيون. باين لي الحسوني كوميم مزيان. لا جبران اللي علامه استفهام. جبران شوف جبران كان عنده الكعبي في لاتاك كان عنده الكرتي قدامه. انا تنظن بلا الكعبي هو كيدير دي زيغور دو باس صاحبي. نعم بلا كيدير اخطاء في التمرير في لاباس كيدير اخطاء. شوف لاعبين تنظن بلا اللعب ديال الوداد جالس يتغير بهاد لي زيليمون هاد لي جوار اللي عنده. تا شراشم il est encore jeune تا هو شراشم تنظن ياك وتا هو ماشي شي طوله وشي قامه وديك. دونك ils sont en train de jouer avec une équipe qui est vers l'avant qui joue avec des petits gabarits ولي بوتي غاباري خصك تلعب الوداد بواحد الطريقه واحده اخرى. ما تبقاش تلعب بديك الطريقه نتاعها ديال الديفياسيون بالراس ديال الكعبي اما ديال الكرتي تيكون القدام. الحسوني كان تيزيد القدام حتى هو ما بقاش تيزيد بزاف il est plutôt en retrait. دونك انا تبان لي بلا اللعب ديال الوداد خصو يتغير شي شويه اوبليغاتوارمون غير واخا بنزا كان تما دايوغ الى ماركي ان بوت مانيفيك من بنزا وداز مور 3 ديال لي ديفونسور من ظهرهم. وي دونك تا هو مي تنظن بلا الوداد هذه تغير الطريقه ديال اللعب نتاعها بهاد لي غاباري اللي عندها القدام. ابخي عندك المولوديه الوجديه اللي ما حطوش يديهم واخا ما لعبش معاهم العميد الفريق نتاعهم ما حطوش يديهم وكون واقيله كثيره وشي شويه في التالي كانوا يمكن لهم يتعادلوا معاهم. انا بالنسبه لي انا كنشوف بانهم داروا جهدهم اللعابه ديال داروا اكثر من الجهد داروا جهدهم زعما داروا اكثر من جهدهم. نحييهم على هذا الماتش اللي داروا. انا سانسيرمون ملي سمعت تا المدرب نتاعهم اللي هاد النوبه شكرهم فهمتيني. وبز منه دار ماتش كبير زعما صراحه دار ان تري بون ماتش. ولكن اتونسيون الوداد اللي كنت نعرف كماكينه افيك ان ميليو دو تيران تري كوستو وان بيفو اللي تيكون ان فري بيفو. هاد الفرقه هادي بانت لي بوتيتر كو وليد راه جالس يخمم باش يغير الطريقه ديال اللعب ديال الوداد. الاحسن ولا الافضل ولا الاسوء؟ لا انا تنظن الا خدم بواحد الطريقه اخرى لا بيركوسيون ديال لي بوتي غاباري راه تيعطيو خصو غير هو كيفاش يوظفهم كلهم بدقه واحده وكيفاش يلعبوا كلهم. بنيشو اللي تري تري بون. حمود تا هو تري بون جوور مي ابخي اشرف داري ماركوز قال البيت واعر ريبريز بيسيكل ديال اشرف داري
مانيفيك de la part de اشرف داري. شباب محمدي تعادل دار بيلانتي ها دار بيلانتي دار بيلانتي على انوار مشى معطل فهمتني؟ مشى معطل على يوسف انوار. دونك مي كون ميم سا ريست ان واك كي غان كيعرفوا يربحوا لي تروا. سا ريست ان واك كي غان بغيتي ما كرهتي سا ريست ان واك كي غان. ليسونسيال هو 3 بوان زعما في الكره الاهم هو تجيب 3 نقاط. سي فغي ولني دابا شبه التركيبه اللي عنده كي انا تنتسنى نشوف كيفاش غادي يغير هذه الطريقه ديال اللعب ديال الوداد. باسكو انا تنقول لك لا بويسونس ما بقاتش القدام فيزيك ولات سورتو التحرميات القدام ولاو دي بوتي تنعاودها ونكررها دي بوتي غاباري ومني تزاد اللافي حتى هو معاهم راه غادي تكون خص اون نوفيل فاسون دو جوي باسكو كيفاش غادي يلعبوا مع مبنزا كيفاش غادي يبقى واش يلوحوا له على الراس سوفون كيفاش غادي يخدموا معاه.